عبدو، لو انا طلع اصطاد اخد معايا ايه؟ عايز تصطاد؟ عايز تصطاد ايه؟ امبر جاك. امبر جاك؟ صيف ولا شتاء؟ شت. شتاء؟ هنعمل حاجه من اتنين، هتروح البراريم هتشتغل في ميه ديب شويه، تاخد معاك سيت اب جيجنج محترم، ويعني سمول تيب سيلفر جيكس. طب ولو هصطاد يلو فين؟ يلو فين؟ نفس سيت اب الجيج بس ما تحطش عليه جيج، هتحط عليه ليدر وفاير وهتحط عليه هوك وتستخدم سردين وهنعمل شغل بس هنتعب شويه. حلو جدا، اروح اعملها. يلا شكرا يا عبدو.